بنيه، يا بنيه، كلمة هلا بوقت العشق مو كافيه. يا بنيه، يا بنيه، كلمة هلا بوقت العشق مو كافيه. العاشقه تعشق صدق، من تسمع طاري المحب للباب تركض حافيه. اريد، اريد من الله كون انتي، اريد من الله كون انتي وتقل لامك تعال اخطبها لك بنت، واجب قاضي واقول لك هاي مرتي وافرح من قلبي وسباحه. اريد ان ايدك بصفي ومرجح جنبك بجنبي، وتضحكي لي بخجل وردات وتهب، واتملل من عطر خدودك، واتملل واتملل من عطر خدودك. تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بي. تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بي. ام تقول اريد جنك رخيه، وتهجم بماعين وبيت. تعاي، تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بي. ام تقول اريد جنك رخيه، وتهجم بماعين وبيت. ما ادري ايش بيه، ما ادري ايش بيه من القهر. هو انت شو كل الشبه، قمت انتظر جيت المطر. قاعد قاعد قاعد. ايش بيه، ما ادري ايش بيه من القهر. هو انت شو كل الشبه، قمت انتظر جيت المطر، واشتمك يا عطر الغيمه. تعاي، تعاي نطلع الغرقان ونسولف، كان يا ما كان، كان البيت فارغ، هسه جو عرسان، بالبيت نسولف ماضي. من القاك، من القاك هلهل فرحه مال اخبار شوفه، من القاك هلهل فرحه مال اخبار، واعرض لك عراضة شيخ وارمي لك بشك جدال. الله. من القاك اجلب بيك جن غرقان، صدفة ويبقى سباحة. وترى الفلاح ما يعشق الدكتورات، يعشق دوم فلاح. يابا، على كيفكم بالله، اني طولي شبر؟ اسمع، يقول لك انت ظل لحظة بدونك ما اعيش، ومن تروح بعيد صدق اختنق. صدقت نفسي احبك، روحي بيك، بس طلع حبك كذب، لعبه بلعب. يعني ما يهمني اذا عني قريب، لا ولا اهتم لو عني رحت. لعبة وصلت للنهاية والبطل اني اصير. جمال. انتهى دورك حبيبي، يلا برا اشمل. حاج احمد، حاج احمد، رضا، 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 احمد، احمد، رضا. ردها ان استطعت. الله. ايوه، ايش اخوي محمد، بالقلب ما خليك في دقة هذه، بالريح حتى يصير درب الهوى عليك. يقول لك قالوا تريد تروح وتودع بساع، جا غير اشيل القاع وزكها بالقاع. جويعد جويعد بباب الدار، وانطر هوى الهاب، بلشن يحن ويجيب ريحة من الأحباب. اي والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، اوصل الحرف النون وارجع عليكم. العشق مو عيب، العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمة. لا، الله يساعدك يلا. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمة، بس يحتاج واحد حوك يدز الحلقة بيده. العشق مو عيب يا ابن الناس، راح يبكي معي. لا احمد، لا احمد. العشق مو عيب يا ابن الناس، وصلوا له، وصلوا له. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمة، بس يحتاج واحد حوك يدز الحلقة بيده.